كتبت قصيدة أهديتها لولدي، وهي وصية أوصيتها لولدي. القصيدة عنوانها الوطن. فأنا قلت لولدي، قلت له طيور البر تلف الكون وتعاود لأرض هاجرت منها، السمك تعبر خليج الموت قبل الموت وتعاود مكامنها، النمل إلها مساكنها، الحجر إلها معادنها، الشجر تزهي بأرض وحدة مفاتنها، إلا الناس عجيب الناس تعيش الغربة بالغربة ولا تذكر مواطنها. الوطن يبني شبيه الأم، إن رادت ترضع وتفطم، إن رادت توهب وتحرم، بأي حالة اسمها الأم. الوطن يسكن خلايا الدم، غريزة تسري عبر الدم، لما نموت بالغربة تظل الروح تلفانة حزينة مشردة بالهم. الوطن عزة وكرامة وصحوة الوجدان، الوطن صبر وعزيمة وقوة الإيمان. الوطن يبني ما هو لفلان أو لفلان وابن فلان، الوطن يبني ما هو طابع ولا هاتف ولا عنوان، الوطن يبني ما هو سايب يصير بلحظة مجنونة لأي من كان. الوطن للي جذوره مثبتة بتاريخ يتزاحم مع الأزمان، الوطن للي يخلي الصخرة مخضرة ويزرع بالصخر بستان، الوطن للي سما حتى وصل مرحلة إنسان، الوطن ساكن عشق بينا ولو غبنا، الوطن للي بنى اللبنة على اللبنة، الوطن للي لأجل أرضه نذر نفسه ورخص بابنة، الوطن للي يرد الغارة بالغارة، على الله توكل وجابه وأبد ما تنطفي ناره. الوطن يبني رقم واحد وبعد مية يجي العالم، الوطن ناموس للي يخجل، بنهايتها الوطن يبني الوطن عرض البني آدم.